بسم الله على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اليوم ان شاء الله غنطيب الحمام. بغيت نشاركو معكم، راه كل شيء عنده خيره في دارو ما شاء الله. راه غير بغيت نطيب هذا الحمام وبغيت نشاركو معكم. بسم الله. عندي هنا من بعد ما نقيته وغسلته بالملحه والحامض والخل. شوفوا تبارك الله راه نقيين. راه زدت مازال حمامه وحده. عندي هنا 4 الحمامات، كاس الماء، نص كاس ديال الزيت غير كاس صغير، وفي العطريه عندي هنا الخرقوم البلدي، سكنجبير، وعندي اليازير، الثومه والبزار والفلفله حمراء والملحه، وعندي دويمه ديال الثومه. اللي عنده دويمه ديال الزعفران يدير دويمه ديال الزعفران. عندي البصله، مطيشه وحده وربيع. بسم الله. عندي هنا هاد العطريه، عويدات اليازير، ثومه، ثومه راه كنحكوها بقشورها، ها هي كنحكوها بالقشور. وعندي هاد الضويمه ديال الثومه حتى هي غنحكوها بحال هكا، وغنزيد الماء. ونخلط هاد الشرموله مزيان، وغنزيد عليها الربيع. بسم الله. نشرمل هاد الحميمات هاد الشرموله. هاد الحمام راه الحمام تاع الصيد تاع الغابة. وغنزيد عليهم هاد الشرموله هادي. دابا غنشلض عليها البصله بحال هكا. دابا غنسد عليه وغادي نردو يتقلى. ها هو دابا بدا كيتقلى. شوفوا تبارك الله اللوين شحال زوين ما شاء الله. واخا هاد الحمام ديال الغابة راه صعيب يطيب، كتخصو الكوكوت، ولكن انا عزيز عليا هكا طاجين. ودابا غنزيد هاد معلقه صغيرة ديال السمن، كيعطي واحد الريحة زوينة وواحد المذاق زوين. دابا غنزيد الزيت، وما كنديرو الزيت. حتى يتقلى لينا الحمام باش يشرب ديك العطريه، وغنزيد واحد كاس الماء ونسد عليه حتى يتقلى مزيان، ونرجع ندير ليه البصله ومطيشه. ها هو دابا من بعد ما طاب راه بدا كيطيب، غنزيد البصله ونزيد عليها مطيشه من الفوق بحال هكا. ها هو كي كيجي، وها طريف الحامض والزيتون مقطع، الزيتون بلا عظم مقطع راه كيجي زوين. واللي بغى يدير الزبيب يدير الزبيب حتى هو راه كيجي زوين وكيجي واعر. شوفوا تبارك الله. وغنزيدو شوية الماء باش تطيب ليا هاد البصله، وغندير العافية مهيله باش يطيب. وها هو الطاجين ديالي من بعد ما طاب، شوفوا تبارك الله كيجا معسل ما شاء الله. شوفوا دوك الحميمات راه طابوا ما شاء الله ومعسل، ما فيه لا ما لا والو، واللحم طاب زبدة ما شاء الله. انا درت البصله ودرت الزيتون ومطيشه، تقدروا ديروا الزبيب، البيض مسلوق. انا دابا درت داكشي اللي عندي قضيت به، درت هاد الفريت. نقدموا هاد الطويجين مع الفريت ومع بريريت ديال اتاي، راه كيجي زوين ما شهيتكم فيه، وكنتمنى يعجبكم. هذا هو الفيديو ديالي، كنتمنى يعجبكم. ديروا لي j'aime، شاركوا في القناة وضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي فضلا وليس امر. وشكرا الناس اللي كيدخلوا عندي جداد، مرحبا بكم 100,000 مرحبا. والناس القدام الدار داركم، الهلا يخطيكم عليا. واخا غبرت عليكم شحال هادي ما حطيتش في قناتي، كنشكركم بزاف بزاف على الدعم ديالكم والتعليق ديالكم الزوينة اللي كتخليو ليا وعلى ال partage. الله يحفظكم ويسر امركم يا ربي، والشكر في حقكم راه قليل وقليل بزاف والله العظيم. شكرا لكم اخوتي والله. بارطاجيو ليا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم ومع الاحباب باش يطلع شوية. الله ينوركم ويحفظكم ويسر امركم يا ربي يا كريم، ويعطيكم الخير. والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله. شكرا لكم اخوتي. يا ليلى وصلت على نبي.